المنصورة ما تعلمش يمكن شغال به. صدقتني بقى كده مش اول موقف الواحد يتحط فيه. يعني احنا انت راجل ارزاقي وهتدي واحد معاه عربيه. مش هديك ال 100 جنيه بتاعك وهتديني ال 100 جنيه بتاع الفك عشان الراجل. انت عايز تاخد عشان تدي واحد. يا عم مش مهم، عادي، دي حاجه ترجع لي انا. اتفضل يا عم بالراحه بس. هو كله يضحك عليك كده ايه يا عم مش يضحك عليا، ربنا يرضينا ويرضيك يا اخي. بقول لك حاجه. اتفضل. لو بينسوا عليك ربنا ينتقم. والله العظيم انا مش نصاب. صباحك لبن محترم. امشي اللي معايا قسمته بيني وبينك اهو. يعني انت هتقسم معاه فلوسك زي بعضه. صباحك عسل. طب انت مش يعني ربك يلاقينا في بعض تاني. بيعمل لله مش بيعمل لحد. صح. هو انت اي حد يطلب منك حاجه كده هتساعده؟ والله هو ربك اللي بسبب الاسباب. يعني انت راجل يا طيب لقيتني راكب عربيه زي دي يا حسام. تعالى يا حسام، الراجل ده اصلا تبعي. مفيش حاجه محترم، ده هو كان موقف وعدى والحمد لله. شايف الموبايل اللي في ايدي ده؟ ايوه انا كنت بصور كل حاجه. صباحك عسل. انا كنت بصور كل ده. لا مش مصدومه، الصدم من ايه؟ موقف طبيعي. انا كنت عايز اشوفك. انت اسمك ايه؟ اسمه محسن. بص يا محسن، انا كنت عايز اشوفك هتتصرف ازاي وهتعمل ايه في الموقف ده. امسك